غيروا نظرة الكون. نسمي بالله ونبدي قصتنا أنا وإنت وكل حبايبنا. كان يا ما كان في قديم الزمان. أنتم تسمعون قصص فرح. صباح الخير، صباحكم خير وسرور على أجمل أطفال في الدنيا كلها. صباحكم صباح الخميس الونيس، وصلنا يوم الخميس. صباحكم آخر يوم دراسي بالأسبوع، والخميس الونيس شنو نسميه بال English؟ Today is Thursday. عفية على عيالي الحلوين، أطفالي الحلوين. أمس سمعت وجباتكم اللذيذة وما شاء الله على عيالي صحيين كلكم، تاكلون فواكه وخضروات وتشربون عصير والصمون. بس نتذكر إن لا تنسون تشربون بعد ماي. ما حد قال لي أمس إنه قاعد يشرب ماي، فالماي مهم جدا جدا جدا، نشربه كل يوم علشان نحافظ على صحتنا. وأطفالي الحلوين اللي الحين ركبوا السيارة وقاعدين يسمعون قصص فرح من الأحد إلى الخميس كل يوم الساعة 6:30، نركب السيارة ونربط حزام الأمان. أبيكم قاعدين بالسيارة بكل نشاط وحيوية وحزام الأمان، ما أبيكم تتصلون علي وتقعدوا تقولوا لي لا مو لابسين حزام الأمان. حزام الأمان فيه الأمان، والشرطة دايما يقولوا لنا لبسوا حزام الأمان وناكل أكل صحي. وها أمس وأنا نازلة من السيارة شفت أطفال ماسكين بإيدهم قلاص قهوة. إن شاء الله ما يكون في قهوة، لأن القهوة مو زينة حق الأطفال. فيا أطفال يا حلوين، نشرب حليب، نشرب عصير، نشرب ماي، بس نبتعد عن القهوة والمشروبات الغازية والمنبهات. عافية على عيالي الحلوين. سؤال اليوم راح نغير، بما أن اليوم خميس قررت أن أغير السؤال. سؤالكم شنو راح تختارون إذا كانت عندكم قوة خارقة؟ If you were a superhero، شنو راح تكون قوتكم؟ Now أبلة فرح راح تختار أن تكون عندها 8 أيادي مثل الأكتوبس، علشان لما أنا أشتغل أقدر أرتب الجنطة وأقدر أطبع وأنظف وأدرس وأسوي كل شيء مرة واحدة. So هذه راح تكون my super powers. شنو راح تكون أنت و your super power؟ هل راح تكونون سريعين مثل فلاش، ولا تطيرون مثل سوبرمان، ولا عندكم قوة أن أنت وتختفون، أو قوة هولك القوية تقرون الأفكار، أو قوتكم أن أنتوا تبون تكونون princess جميلة تضحك الناس؟ أبي أسمع شنو قوتكم الخارقة. على مارينا تتصلون على 2 20 20 90 4. أسمع شنو قوتكم الخارقة. نسمع أغنيتنا الجميلة وأرجع أخذ اتصالاتكم. سمعتوا صديقتنا فيل صغيرونة قالت لكم شرب الماي، وشرب الماي مهم جدا جدا. أطفالي الحلوين بما أن الجو حار الحين ضروري نشرب الماي. Now سؤالنا اليوم قبل ما نبدي فيه، بما أن احنا قاعد نتكلم عن ال super powers والقوة الخارقة، المعلومة العلمية تقول أطفالي الحلوين حتى الحيوانات عندهم قوة خارقة. تخيلوا أن في نمل اسمه النمل القافز. هذا النمل يقفز قفزات طويلة ويتحرك من مكان لمكان. أخ، شفتي يا أطفالي حتى الحيوانات عندهم قوة خارقة. خل أسمع شنو your super powers وشنو قوتكم الخارقة الجميلة على 2 20 20 90 4، ونقول أول ألو. Good morning. Hello، أهلا أهلا. Good morning. How are you? I'm fine. How are you? Are you good? Yeah. الحمد لله. Now tell me, what is your superpower? I want to read. Wait. قراءة I want أبي قراءة أفكار الآخرين. ما شاء الله، تبي تقرأ. وليش تبي تقرأ أفكار الآخرين؟ قل لي. أنا أعرف شنو بيسوون. ما شاء الله عليك، عفي على ولدي البطل، عفي عليك. ميار تبي تجاوب. يلا ميار، ميار شنو قوتك الخارقة؟ نفس تحت الماء. الله، نفس ال mermaid؟ الله، حبيت قوتك الخارقة ميورة. رابطين حزام الأمان؟ إيه. عفية على عيالي الحلوين، عفية عليكم. خميس ونيس، I love you، درب السلامة. ونقول good morning. ألو ألو، صباح الخير. الو. ألو، صباح الخير. صباح النور. أهلا وسهلا. الو والله زينة. لا إيه يلا وين هي زينة؟ إيه زينة. ألو هلو زيونة، أهلا أهلا بزينة الحلوة. زينة شنو your super powers؟ شنو تبي تصير؟ شنو تبين قوتك الخارقة؟ إن شنو مرة ثانية؟ إن أنا شجاعة وما أخاف. ما شاء الله، أنت أصلا قوية وحلوة وما تخافين، صح ولا لا؟ صح. عافية على بنتي الحلوة، رايحة ال school؟ إيه. شاطرة، عافية عليك حياتي انتي. خميسك ونيس، ونقول درب السلامة ونقول good morning. الو صباح الخير. أوه، ما نسمع، ونقول good morning. الو صباح الخير. Good morning. اهلا اهلا، good morning. منو معاي؟ نور. اهلا نور. نور قولي لي شنو راح تكون قوتك الخارقة؟ أضحك كل الناس. الله يا حالات ال super power، حبيتها والله. انك نور طيبة وحنونة وحلوة. ليش تبي تضحكين الناس؟ قولي لي. عشان إذا هم زعلانين أضحكهم. يا سلام عليك وعلى قلبك الطيب حياتي انت. ان شاء الله ايامك كلها فرح وسعادة وضحك. قولي امين. آمين. امين. رايحة ال school؟ إيه. رابطة حزام الامان؟ إيه. عفي على بنتي الحلوة الشطورة. خميسك ونيس، I love you. درب السلامة. ونقول ألو good morning. Good morning. منو معاي؟ جاسمين. أهلا وسهلا. شنو قوتكم الخارقة راح تكون؟ الدراسة. الدراسة؟ وشلون هذه؟ علميني علميني، شلون راح تكون هالقوة الخارقة؟ شنو راح تسوين فيها الدراسة؟ أدرس وأصير الأولى. الله أحلى super power. عافية، تصيرين سريعة كذي، تدرسين بسرعة بسرعة؟ إيه. الله عافية عليك. رايحة المدرسة؟ إيه زين بنت العوام. الله، وتحبينها مدرستك حلوة؟ إيه. الله يا بختك والله. رابطة حزام الأمان؟ إيه. شطورة بنتي، عافية عليك. خميسك ونيس، درب السلامة. ونقول ألو صباح الخير. ألو مساء. هلو، منو معاي؟ ماريا. أهلا ماريا الحلوة. ماريا شنو راح تكون your super power؟ شنو قوتك الخارقة؟ أني أصير أركض بسرعة. شنو تتصير مرة ثانية؟ أبي أصير في فلاش مان. أي. وأبي ما حد يشوفني. الله ما تبين أحد يشوفك؟ إيه. ليش؟ عشان أروح بسرعة أول واحدة. الله يا سلام عليك، حلوة ماريا، تحبين تصيرين أول وحدة ها؟ إيه. عفي على بنتي الحلوة الأمورة. رايحة المدرسة؟ إيه. رابطة حزام الأمان؟ إيه. عفي على بنتي الشاطرة حياتي انتي. خميسك ونيس ودرب السلامة، I love you. ونقول good morning، صباح الخير. صباح النور. منو معاي؟ غالية. أهلا غلوية، شو أخبارك غلوية؟ زينة. رايحة المدرسة؟ إيه. عفي على بنتي. now قولي لي شنو راح تكون قوتك الخارقة و your super power؟ I want to help the people if they need something. يا حلاتك والله ويا طيبة قلبك، عفية عليك، لأنك أنتي طيبة صح؟ ولأن Yes. قلبك هالكبر صح؟ Yes. عفية على بنتي الحلوة الأمورة. رابطة حزام الأمان؟ إيه. شاطرة. وصلتي المدرسة ولا للحين؟ باقي شوية بس. يلا درب السلامة حياتي أنتي. خميسك وسنيس، I love you. ونقول good morning، صباح الخير. ألو. ألو ألو، منو معاي؟ ألو، اسمي علي. شو اسمك مرة ثانية؟ علي. علي وعليا. عالية وعالية؟ تالية. عالية عليا. عالية وتالية. أهلا وسهلا، أهلا وسهلا. now رايحين المدرسة؟ رايحين ال school؟ أيوة رايحين. الله، انزين شنو راح تكون قوتكم الخارقة و your super powers؟ أنا فراشة لوني أحمر. أنا لوني pink. أنتي شنو مرة ثانية؟ فراشة. فراشة pink. أنتي تبي، يا سلام ويا حالاتك والله، أنتي تبي تصيري فراشة pink؟ أيوة، بنحب نمسك الفراشات. يا حالاتك والله، يا حالاتك. وتاليا شنو تبي تصير؟ شنو تبي تصير؟ كنا بنحبها كذا يعني. يا حالاتك انتي والله حبيبتي انتي. لا ما اسمع شنو؟ يا حالاتكم، انا بعد ابي اصير معاكم فراشة pink، عادي؟ يا حالاتكم والله حبايبي انتوا. درب السلامة، I love you. ونقول good morning. Good morning. منو معاي؟ فاطمة. اهلا اهلا بفطومة. فطومة رايحة المدرسة؟ إيه. رابطة حزام الأمان؟ إيه. عفية على بنتي شاطرة. فطومة، شنو قوتك الخارقة راح تكون اليوم؟ أحب أساعد كل الناس. ما وأطبخ حقهم. وي وي يا بختي يا بختي والله حالاتكم. تعرفين تطبخين؟ إيه. الله، ضروري عيل نذوق من طباخك فطومة. تطبخي لنا طبخة وتجيبي لنا إياها مارينا الصبح، شارك ساهر، صح؟ إيه ضروري. ها فطومة؟ حالاتك والله حبيبتي انتي. رابطة حزام الأمان؟ إيه. يا حالاتك، درب السلامة حبايبي انتوا. I love you، مع السلامة. ما شاء الله، يعني الصراحة ال super powers اللي أطفالنا قاعدين يختارونها عجيبة، يعني إن كلهم يبون يساعدون وكلهم يبون يضحكون. الصراحة أنا اليوم خميسي حلو لأن قاعدة أسمع شلون أطفالنا الحلوين كذي طيبين. ونقول اتصال ثاني. Good morning. Good morning. منو معاي؟ كادي زيادي. أهلا وسهلا. شنو راح تكون your super powers؟ طبيبة. طيب. حيوانات. طبيبة؟ طبيبة حيوانات. طبيبة حيوانات. الله، يعني تبي تعالجينها؟ أيوة. الله، ما شاء الله ما شاء الله. عيل أنا عندي cat، عندي قطوة راح أجيبها بعدين عندكم، okay؟ Okay. أبي على عيالي الحلوين. رابطين حزام الأمان؟ إيه. أي شاطرين حلوين، عافية عليكم، درب السلامة حياتي انتو. قبل ما نكمل اتصالاتنا أذكركم إن إحنا راح تكون عندنا فقرة happy birthday، وال happy birthday هذه أنا راح نغني، أنا ومارينا FM راح نغني لكم happy birthday في مارينا FM على قصص فرح. فإذا أنتم حابين رسلوا لي اسمكم وعمركم ومتى تاريخ ميلادكم عشان نغني لكم happy birthday على مارينا FM في 2 20 20 90 4. ونقول good morning. Morning. منو معاي؟ سعد. أهلا بسعد. سعد رايح المدرسة؟ إيه. رابطين حزام الأمان؟ شنو؟ رابعة. وأهلا برابعة. أهلا بسعد ورابعة. رابطين حزام الأمان؟ لا. لا. أنا الحين بروح المدرسة. يعني عندك ناطرة كلمة عشان تمشي. يلا زين، أشوى الحمد لله. يلا قولوا لي شنو قوتكم الخارقة وشنو your super powers؟ أساعد الناس. ماشي. أنا أصير متفوقة. الله يا حالات ال super powers هذه والله. إن شاء الله يا رب يا رب كلكم متفوقين وناجحين في دراستكم. قولوا آمين. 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 الله يحفظكم حبايبي. درب شنو؟ قولي. أختي ما كلمتك، هي راحت المدرسة. راحت المدرسة، الله يوفقها إن شاء الله. المرة الجاية قبل ما تنزل تكلمني زين؟ حبايبي أنت ودرب السلامة، الله يحفظكم. ونقول good morning، صباح الخير. ألو. ألو. صباح الخير. أسمع منو معاي؟ شنو اسمكم؟ وانقطع الاتصال. ونقول good morning، صباح الخير. صباح النور. أهلا، منو معاي؟ صديقة. أهلا بصديقة. هلا والله بصديقتي. صديقة، شو أخبارك؟ زينة. رايحة المدرسة صديقة؟ إيه. الله، رابطة حزام الأمان؟ لا. ربط حزام الأمان صديقة الجميلة. نعم صديقة، قولي لي شنو راح تكون قوتك الخارقة؟ شنو your super powers؟ أشوف من بعيد. الله، حبيتها هالقوة الخارقة. ليش تبي تشوفين من بعيد صديقة؟ قولي لي. عشان أشوف أمي تشتغل. يا سلام، وانتي في المدرسة تشوفين أمك وهي تشتغل صح؟ خوش حركة والله، حبيتها صديقة. أنا بعد أبي أصير نفسك، أبي أشوف من بعيد عشان أشوفكم أنتوا في المدرسة وأنا في مارينا، صح؟ حلوة هذه ال super powers. عافية على بنتي الشطورة. درب السلامة حياتي صديقة، حطي بالك على نفسك. إنزين؟ خواتي خواتك موجودين؟ إيه. يلا عطيني إياهم، وين خواتك؟ ألو؟ سلام خوات. سلام، أهلا، منو معاي؟ أصيلة. أهلا بأصيل. يا حالات أساميكم وايد حلوة أساميكم. أصيلة قولي لي شنو your super powers؟ أطير. تطيرين؟ الله، علشان ما توقفين بالزحمة صح؟ إيه. حالاتك والله أصيلة. درب السلامة حياتي أنت، والله يحفظكم. ونقول good morning، صباح الخير. Good morning. منو معاي؟ شريفة. أهلا بشريفة الحلوة. شريفة رايحة المدرسة؟ إيه. الله، عافية عليك. مستانسة كذي ومشتطة حق المدرسة؟ إيه. إيه، اليوم خميس وناسة. قولي لي شنو راح تكون قوتك الخارقة؟ أكون أسرع واحدة فيهم كلهم، عشان أقدر إذا أشوف شيء مو زين أقدر أروح أركض بسرعة وأروح أساعدهم. الله، يا سلام، يعني أنت تبي تصيرين سريعة علشان إذا شفتي أحد محتاج مساعدة تساعدينه بسرعة؟ إيه. واي، يا حالاتك يا شريفة والله، وحالات قلبك الطيب. عافية على بنتي الحلوة الشطورة. رابطة حزام الأمان؟ إيه. عافية على بنتي. درب السلامة حياتي أنتي، خميسك ونيس. ونقول صباح الخير. Good morning. صباح الخير. صباح النور، منو معاي؟ كرمة. منو؟ شو اسمك؟ كرمة. الله، اسمك غريب وحلو. منو سماك، ماما ولا بابا؟ ماما وبابا. ماما وبابا، حالاتك. Now قولي لي شنو راح تكون your super power؟ شنو قوتك الخارقة راح تكون؟ بوزع الألعاب أصحابي. الله، يا حالاتك والله، ويا طيبة قلبك. توزعين ألعابك عادي؟ صح. أيوة. عيل عطيني أنا لعبة وساهر لعبة من ألعابك، ايش رايك؟ Yes. Yes، واي حالاتك ويا طيبة قلبك والله. حلوة، أنتي رايحة ال school؟ Yes. عافية على بنتي الحلوة. درب السلامة حياتي أنتي. ونقول good morning. ألو، صباح الخير. كلمني ندى. صباح النور. أهلا بندى، شلونك ندى؟ زينة؟ الحمد لله. زين ندى قولي لي، رايحة المدرسة؟ رايحة ال school؟ إيه؟ صوت عالي ما أسمع. رايحة ال school ندوية؟ ندى ما أسمعك. Oops. ونقول ندوية ردي دقي علي مرة ثانية عشان أسمع صوتك الحلو. وناخذ اتصال جديد ونقول good morning. Good morning. منو معاي؟ ريان. أهلا وسهلا. رايحة المدرسة ليان؟ ليان ولا ريان؟ ريان. ريان. رايحة المدرسة؟ إيه. رابطة حزام الأمان؟ إيه. عفية على بنتي الشاطرة. شنو راح تكون قوتك الخارقة؟ أروح إيه؟ أساعد اللي جناتهم وزقالة أوديهم class هم، وبعدين أنا ما يصير أتأخر على ال class مالي وأروح ال class وأدرس. ما شاء الله، عافية عليك يا الطيبة، تساعدين أصدقائك في المدرسة، هذه super power عجيبة عجيبة عجيبة. رايحة ال school صح؟ إيه. حالاتك انتي والله، درب السلامة حبيبتي يا الطيبة الحنونة. ونقول صباح الخير، منو معاي؟ ألو؟ ألو؟ ألو. صباح الخير. منو معي؟ شنو اسمكم؟ بارا. اهلا وسهلا. شنو your super power؟ شنو قوتكم الخارقة؟ كاراتيه. كاراتيه؟ ليش؟ ليش تبون كاراتيه؟ عشان تدافعون عن الناس؟ عشان اذا انا متوهقت وهذا اناديكم وتدافعون عني؟ ايش رايكم؟ Okay؟ Okay؟ Okay، عفي على عيالي الحلوين حياتي، درب السلامة ونقول صباح الخير. الو. الو، منو معاي؟ الو، حور. حور، اهلا وسهلا بحور. حور رايحة المدرسة؟ انا من السعودية واحب الكويت. يا قلبي حياك الله بأهل السعودية، حالاتك والله. قولي لي يا حور، شنو قوتك الخارقة؟ اساعد الفقراء واطير السماء. ما شاء الله، لما تطيرين في السماء حور من السعودية تعالي عندنا الكويت عشان نشوفك ونكحل عيننا بشوفتك. ايش رايك حور؟ طيب. طيب حياتي انتي والله رايحة المدرسة حور؟ انت عندك رايحة المدرسة، رايحة ال school؟ ايه. الله، درب السلامة حياتي. انتو خميسكم ونيس وايد وايد من الكويت للسعودية. Okay؟ إيه. Okay. حياتي انتي نحبكم وايد وايد، درب السلامة حياتي انتي. الله يا بختنا قاعدين يكلمونا من السعودية، يه شنو هالكشخة والله. ونقول good morning، صباح الخير. اسمي عارف. أهلا وسهلا بعارف. عارف رايح المدرسة؟ نعم، اسماء مدرستي. ما شاء الله. عارف شنو قوتك الخارقة؟ شنو تختاري super power؟ اروح سريع. تروح سريع؟ ليش تبي تروح سريع؟ عشان اقدر اروح كل مكان سريع. ما شاء الله عيالي الحلوين، كله تبي تروحون كل مكان كله سريع، صح ولا لا؟ عافية على عيالي. رابط حزام الأمان عارف؟ نعم. عافية عليك ولدي البطل، شاطر. درب السلامة حياتي عارف. ونقول صباح الخير. منو معاي؟ أنا يوسف. يوسف، أهلا وسهلا يوسف. يوسف شنو راح تكون قوتك الخارقة؟ أنجح في المدرسة. تنجح في المدرسة؟ إيه. يا حلاتك إن شاء الله يا ربي دوم ناجح في المدرسة، قول آمين. آمين. آمين يا قلبي. أنت رايح المدرسة؟ إيه. ورابط حزام الأمان؟ إيه. عفي على ولدي الشاطر البطل، درب السلامة حياتي أنت. ونقول صباح الخير. ألو ألو، صباح الخير، أسمعكم. سلام. سلام، منو معاي؟ انتصار. منو مرة ثانية؟ انتصار. انتصار، أهلا وسهلا. شو الاسم الحلو انتصار. شنو راح تكون قوتكم الخارقة؟ عندي جناحات. عند جناحات، الله ليش؟ حبيتها. عشان ما لما أطير ما يكون زحمة. صح، الطيران حلو الحين لأن الحين وقت الزحمة حق المدرسة، صح ولا لا؟ فأحلى نطير ونوصل المدرسة. عفي عليك والله، تفكير حلو انتصار. رايحة المدرسة ها؟ إيه. ربط حزام الأمان؟ لا. لا، نربط حزام الأمان يا انتصار يا حلوة يا أمورة. عفي عليك، درب السلامة وخميسك ونيس. اللي حاب يكلمني باقي 4-5 دقايق ونخلص البرنامج، اتصلوا على 2 20 20 90 4 وأسمع شنو قوتكم الخارقة ونقول صباح الخير. ألو، صباح الخير. أسمعكم بالسيارة. ألو، صباح الخير. صباح النور. منو معاي؟ برشدة. برشدة؟ يا حالات اسمك والله. شنو قوتك الخارقة؟ أساعد الناس. تساعد الناس؟ الله يا حالاتكم ويا طيبة قلبكم. ليش بتساعد الناس؟ ترى اخواني مستحيين منك. وي ليش مستحيين؟ أنا ما أخرع. عطهم القوة الخارقة مالتك، عطهم علشان ما يستحون ويكلموني. ألو. ألو. أهلا أهلا، منو معاي؟ هنوية. وشنو قوتش الخارقة راح تكون؟ أساعد ناس. يا سلام على عيالي الحلوين، والله اللي كله يبون يساعدون الناس. بعد منو في بالسيارة؟ ها، منو بعد يبي يشارك؟ ما مستحي خلاص. عيال باكر يوم الأحد، باكر ما في، يوم الأحد اتصلوا علي وخلوه هو يسولف معي. تمام؟ تمام، درب السلامة حياتي انتو. ونقول صباح الخير، منو معاي؟ بدر. أهلا ببدر. بدر، شنو راح تكون قوتك الخارقة؟ Your super power. أساعد أمي وأبوي. يا حلاتك والله، يا طيب، يا بخت أمك وأبوك فيك ما شاء الله. ليش تبي تساعدهم بالدور؟ لأنهم مرات يكونون تعبانين. يا حلاتك والله، يا طيبة قلبك ما شاء الله. الله يحفظك ويخلي لك أمك وأبوك ويخليك لهم. قول آمين. آمين. آمين يا رب. رايح المدرسة بدوري؟ إيه. رابط حزام الأمان؟ إيه. عفية على ولدي البطل. I love you. درب السلامة. ونقول صباح الخير. السلام عليكم. ألو، oops sorry. صباح الخير. ألو. نعم. أهلا، صباح الخير. منو معك؟ عبد العزيز سعود. شنو اسمك؟ عبد العزيز سعود. وشنو تبي تكون؟ ولد. أهلا وسهلا بالولد الجميل. وشنو تبي قوتك الخارقة تكون؟ أني أتحول للفضائيين وأساعد أمي وأبوي والفقراء. الله، تبي تتحول حق الفضائيين وتبي تساعد أمك وأبوك والفقراء؟ ما شاء الله، شنو هالقوة الخارقة العجيبة. عفية على ولدي البطل. رايح المدرسة؟ إيه يايا. عفية عليك، رابط توني واصل. توك واصل. عفية على ولدي البطل الشطور، درب السلامة. وناخذ آخر اتصال عندنا اليوم ونقول صباح الخير. منو معاي؟ دانا. أهلا بدانا. دانا، شنو قوتك الخارقة؟ What is your super power؟ أساعد الناس. تساعدين الناس. واي يا حالاتكم والله، كلكم تبون تساعدون الناس. ليش تبي تساعدين الناس دانا؟ ليش تبي تساعدينهم؟ عشان أجي حلوة. عشان تصيرين حلوة. انتي حلوة بدون شيء، يا حالاتك والله. دانا الأمورة، رايحة المدرسة؟ إيه. رابطة حزام الأمان؟ رابطة حزام الأمان؟ إيه. عفي على بنتي الشطورة، درب السلامة حياتي انتي. أطفالي الحلوين، الصراحة كانت اتصالاتكم جميلة جميلة جميلة. اكتشفت أن عيالنا الحلوين كلهم طيبين وكلهم يبون يساعدون الناس ويبون يساعدون أمهم وأبوهم ويبون يسوون خير. فأطفالي الحلوين، شكرا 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 إن قلبكم كبير وتبون تساعدون الناس. أطفالي الحلوين، صار الوقت اللي أنا أروح ال school وأروح المدرسة، وهم أنتم يا أطفالي الحلوين نزلوا المدرسة بكل نشاط وحيوية. الله يرزقكم ابتسامة جميلة وخميسكم ونيس. تذكروا يا أطفالي الحلوين، أنتوا شطار، أنتوا حلوين، أنتوا مميزين، وأنتوا قدها. أحبكم وايد وايد، وأكلمكم إن شاء الله الأحد الجاي. نشوفكم على خير.